السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصفة بسيطة تخلصك من الكحة والبلغم من أول استعمال، وتعالج التهاب الحلق وتنقي الصدر، ونتائجها مضمونة. هذه الوصفة لا تخلصك فقط من الكحة أو البلغم، بل تساعد أيضا في علاج نزلات البرد ومشاكل الجهاز التنفسي، بالإضافة لرفع كفاءة جهازك المناعي بشكل كبير، وبالتالي فهي تعزز صحتك ومقاومتك للأمراض. هيا بنا نتعرف على هذه الوصفة. إليكم المكونات وطريقة التحضير: كوب من الماء، وملعقتين كبيرتين من الزنجبيل الطري المقطع أو المفروم. قم بوضع الزنجبيل والماء على النار حتى تبدأ عملية الغليان، وقم بعد ذلك بتخفيض الحرارة، واترك هذا الخليط على نار هادئة لمدة 5 دقائق. ثم ارفع هذا الخليط من على النار وقم بتصفيته، ثم اتركه حتى يبرد. أضف إليه بعد ذلك مقدار نصف كوب من عصير الليمون. لا ينصح بإضافة السكر لتحسين المذاق، بل يمكن استعمال العسل الطبيعي في ذلك. أضف ملعقة كبيرة من العسل للخليط. اشرب هذه الوصفة عند الإصابة بالكحة أو البلغم، ولعلاج التهاب الحلق وتنقية الصدر. يمكن شرب كوب في الصباح وكوب آخر مساء قبل النوم. هذه الوصفة لن تخلصك فقط من أعراض الإصابة بالبرد، بل أيضا ستنقي جسمك من السموم، فهي تعتبر بمثابة ديتوكس للجسم، كما أنها تحارب الكوليسترول الضار، وبالتالي تحافظ على صحة القلب والأوعية الدموية. احتواء هذه الوصفة على مضادات الأكسدة تجعلها تكافح وتقاوم تكون الجذور الحرة، وبالتالي فهي مقاومة للسرطان. هذه الوصفة جيدة أيضا لجهازك الهضمي، حيث أنها تسهل عملية الهضم، كما أنها تساهم بشكل كبير على فقدان الوزن الزائد. ولكن وجب التحذير: كل شيء إذا زاد عن حده انقلب إلى ضده. لا تتجاوز كوبين يوميا منها. وفي حالة كنت تعاني من أمراض مزمنة أو تتناول أدوية قد تتعارض مع مفعول الوصفة كأدوية القلب والضغط والسكري، يجب استشارة طبيبك. الزنجبيل قد يسبب في خفض مستويات السكر بسرعة، وهذا قد يؤثر بشكل كبير على مرضى السكري خاصة. قبل نهاية هذا الفيديو أود أن أتوجه بشكر جزيل لكل متتبعي القناة. أشكركم على تعليقاتكم اللطيفة. أرسل هذه الهدية وشاركها مع كل الأصدقاء والأقارب لكي تعم الفائدة. وإذا استفدت من هذا المقطع لا تنسى أن تظهر إعجابك بالضغط على اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات لكي يصلك كل جديد ومفيد. إلى اللقاء في الفيديو المقبل.